ها هو هذا الزيت، هذا يقولوا له الزيت. كانش عليه ولا طابور ولا والو خاوتي. تجي ترفدي واش تحبي. هذا زيت اركان الله يبارك، هذا زيت الزيتون، ها هو الزيت في المغرب. وين تروحي تجبريه، كاش مشكل، كاش طابور، كان والو، تشري واش تحبي، كانش مشكل. الله يبارك الله يبارك الله يبارك. ها هو هذا الزيت، هذا يقولوا له الزيت. كانش عليه ولا طابور ولا والو خاوتي. تجي ترفدي واش تحبي. هذا زيت اركان الله يبارك، هذا زيت الزيتون، ها هو الزيت في المغرب. وين تروحي تجبريه، كاش مشكل، كاش طابور، كان والو، تشري واش تحبي، كانش مشكل. الله يبارك الله يبارك الله يبارك.